السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا على خير وتكونوا اموركم على ما يرام. اليوم ان شاء الله ما غاديش نديروا شي اكله ولا شي حلوه. اليوم ان شاء الله بغيتكم تستافدوا معايا بهاد الطريقه. غنصاوبوا ان شاء الله اليوم واحد السيرو بالنسبه للدراري الاطفال الكحه يعني أي السعال. صراحة هاد الوصفة هادي كانت كديرها عكوزتي الله يرحمها للأطفال، أنا خديتها منها بصراحة وجربتها. بالنسبة للوليدات الصغار بصراحة راها رائعة. كنت عومت بنتي وضربها البرد وقلت اليوم ندير هاد الوصفة هادي وغادي نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا معايا الوصفة هنا سهلة، ما فيها شي حاجة اللي يعني اللي صعيبة. كناخدو لفتة وحدة، وانتم شفتوا الشكل ديال اللفتة اللي كيكون عندها داك الراس في الموف. هادي كنغسلها مزيان وكنقيها وكنحكها كيف ما كتشوفوا في الحكه كرقيقه. صراحه هاد الوصفه والله العظيم غادي تجربوها غادي تستغناو نهائيا على الدواء ديال الكحه او السعال بالنسبه للاطفال. صافي غادي نحكها هنا في الحكه كرقيقه مزيان، وغادي نضيف ليها واحد 2 معالق ديال السكر سنيده. هي بصراحه كنضيف العسل ماشي السكر، ولكن انا ما متواجدش عندي دابا العسل، غندير لها غير السكر. وغادي نحتفظ بها واحد 2 سوايع ولا 3 في قريعة في الثلاجة. كيف ما كتشوفوا هنا دابا غنضيف عليها السكر وغنخلطها مزيان حتى تخلط مزيان. صافي وناخد شي قريعة غادي نديرها فيها كيف ما قلت لكم ونحتفظ بها في الثلاجة المدة ما بين 2 سوايع حتى 3 سوايع. انا بصراحة خليتها ليلة كاملة. صافي من بعد غتشوفوا الطريقة كيفاش غندير ليها من بعد. صراحة وصفة مجربة يعني ومضمونة 100%، يعني عن تجربتي الخاصة بالنسبة للأطفال ديالي. قريعة تكون هكا مغسولة مزيان تكون معقمة. صافي وغادي نوضعها فيها ونسد عليها. هنايا البنات ها هو من بعد ما خليته، انا ما خليتوش غير 3 سوايع، خليته بات في الثلاجه ليله كامله. نتوما ممكن تخليوه غير 2 سوايع ولا 3. غناخذ واحد الشبكه هنايا زليفه. ها هو انا عطيت منه لبنتي بالليل. ها نتوما شفتوا كيفاش كيولي كيطلق داك الماء ديالو، داك اللفت مع داك شويه ديال السكر كيطلق الماء. غناخذو هنايا هكا فشي صفايه، وغادي نبقى نعصرو كيف ما كتشوفوا داك الماء ديالو كيهبط. يعني هكا نبقى نعصر فيه تنحس به، يعني بقى غير داك اللفت ناشف بدون ما، يعني داك الماء ديالو اللي طلق لينا كله غادي يهبط. شفتوا كيفاش كيبقى ينشف؟ وصدقوني البنات والله العظيم لا هاد اللفت هذا ملي بقيت كنستعملو لبنتي راه استغنيت على الدواء ديال الكحبه ديال السعال بالنسبه عند الاطفال نهائيا. وهذا كتعطيو منه للوليدات 3 المعالق في النهار صغار، يعني في الصباح في الغداء وفي الليل قبل الاكل. بصراحه راه فعال بالنسبه للوليدات. انا بنتي كنضربها البرد يعني عومتها وضربها البرد بقات كتكحب، يعني بيتتنا واحد الليله بلا نعاس. صافي ملي درت ليها هذا والله العظيم البنات من الليله الاولى لا الحمد لله نقصات عند الكحه، يعني السعال ما بقاش نقص.
يعني ومده 3 ايام، يومين اولا 3 ديال الايام، راه ما كتمشي الكحه نهائيا عند الاطفال. صدقوني راه غادي تجربوه وما غاديش تبقاو تحتاجوا نهائيا للدواء ديال السعال. صافي كنظن باقي مازال كينزل منه شويه، المهم غنبقى عليه حتى ما غيبقى فيه والو. صافي ها هو كيف ما كتشوفوا، يعني هذا راه ما فيه لا ما لا والو، راه غير الماء ديال اللفت طلق مع داك شويه ديال السكر، راه اللفت طلق داك الماء ديالو. غادي نرجعو لداك القريعه صافي، وغادي نسد عليه وغادي نخليه في الثلاجه. قلت لكم غنبقى نعطي منه الولد اولا البنت ديالي يعني 3 المرات في النهار. صدقوني يعني هو طبيعي ما فيش شي حاجه اللي خايبه، ولكن راه المنفعه ديالها كثيره. ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. وشكرا ومع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.